مو شغلة تكبر. لا ابد والله. مو شغلة تكبر. لا مو شغلة تكبر، لا ابد والله، بس هو العراق من الله كبريته. اي نعم. واذا تنخاه حرة وبيها نخوة جور، من يرف العلم تنتفض بيريته. الله. يكفينا فخر منا نبي ابراهيم. الله. واغلبها الخليقة تصير ذريته. يكفينا فخر منا النبي ابراهيم. يكفينا فخر منا نبي ابراهيم. اي نعم. واغلبها الخليقة تصير ذريته. لو ردنا نحسب ندقق التاريخ نصل بالارض وعراق جنسيته. الله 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 الله. بعد لينا فخر. نعم. ورجال بالكلفات. علي وعباس وحسين واهل بيته. اذا دقماوهم. نعم. زلزال والله يصير. اي بالله. والعايل يدخلوا له الوسط بيته. ونعم. ونعم. اي عراقنا. اي. حقنا نتفاخر بيك. اي والله حقنا. هامك عالبد ما يوم وطيته. ابو الخيرات انت وبيك صب نهرين. الله الله. وهو شط العرب من هو شط العرب منك ترى سريع. اي والله. وهو شط العرب منك. اي والله يستاهل العراق، صح الله لسانه.